قرية أمحوش، وهي قرية ذات أغلبية كردية تابعة لمحافظة حلب ناحية مارع، تبعد عن مارع 7 كيلومتر وعن حلب شمالا 17 كيلومتر. عدد سكان القرية حوالي 5500 شخص، ومساحة القرية حوالي 1500 هكتار، يحدها من الغرب قرية حربل وأحرص، ومن الشرق حساجك وقول سروج، من الشمال مارع وتل مالد، ومن الجنوب قرية الوحشية وأم القرى. العشائر الموجودة هي ديدان، دنابلة، دنانية، رشوان، بيسكان، شيخان. العوائل العربية من عشيرة فراهدة وابو سبيع. يشكل العرب حوالي 30% من القرية، ولهم صلة قرابة مع كل القرى الكردية في منطقة عزاز والباب، مثل أحرص، كفر صغير، تل حاصل، تل عرن، دوديان، شيخ جراح والنيربية. تشتهر القرية بزراعة القمح المروي والبعلي والشعير والكمون والعدس والخضروات الصيفية مثل البطاطا والبصل والفول والثوم، والخضروات مثل البندورة والباذنجان والخيار. أيضا يعتمدون على تربية المواشي، الغنم والماعز والبقر أيضا. ويوجد في القرية مداجن، حوالي 10 مداجن، منها 5 يعمل أو تعمل حتى الآن. يوجد فرن قديم في القرية لا يعمل الآن، ومعمل صناعة الثلج البوز. وتوجد بيوت بلاستيكية لزراعة الخضروات الشتوية. أهل القرية متحابون متآلفون فيما بينهم، يشاركون أحزانهم وأفراحهم، الكرد والعرب طبعا. قرية أمحوش كبقية القرى الكردية تعرضت لما تعرضت له المنطقة من معارك، سواء بين النظام والمعارضة أو المعارضة وداعش، ما أدى إلى تدمير البنية التحتية للقرية وهدم منازل كثيرة ومقتل أكثر من 15 مدني كانوا تحت الأنقاض وبسبب التفجيرات. تسبب ذلك بتهجير الكثير منهم سواء إلى لبنان أو إقليم كردستان العراق ومناطق الجزيرة. وهنالك نسبة من شباب القرية أيضا في أوروبا. وصلتني هذه المعلومات من السيد محمد عمر الأحمد، وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو، محام من منطقة درباسية.